السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ هانيين؟ اليوم ندير معكم vlog جديد ولا فيديو جديد ان شاء الله. شوف الثلج، واخا هكاك شوية على دوك اليومين اللي دازت. شوفوا ما شاء الله. المهم راه نلقاو هنا كل واحد نقى قدام دارو، والا راه عندهم شنو يدوزو. كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، دوزتوا هاد الايام د رمضان، هاد اليوم اللي دازت ان شاء الله بخير. المغرب دوز نهار واحد بخير. ايوا الحمد لله. انا غادا خلاص، اغلبية يكون كمل النهار الثاني ديالو. حنا دابا مازال النهار الثاني. غادي نمشي نجيب شي حاجة وندوز على احمد ونجي ان شاء الله. في هذا البرد داكشي صراحة انا ما كنشربش الحريره بزاف، ولكني مع هذا البرد هي اللي تصلح هنايا، ضروري من الحريره ولا شوربة ولا شي حاجة. ايوا بصراحة تشهيت الحريره، خصوصا ان عندي الماكلة ما غاديش نطيب. ايوا غادي ندير الحريره ان شاء الله، حريره جديدة، مكونات جدادين، جديدة، المهم لذيذة بنينة، كتعجبني وصحية في نفس الوقت. يلا بقاو معايا حتى لاخر الفيديو. شوف اختي، شوف جمد، ثلج جمد في الشارع. يلا قبل ما يجمدوا يدي خليكم. جيت اختي المحل اللي حدايا، شوفي سكينجبر كيخطر طري ما شاء الله. هذا صغيور كيكون عندهم حتى الخرقوم، شفت الخرقوم كاع ما كاين. الخضرة كندي معاهم بصراحة، اللفت عندهم ديما جديدة وطريه. كرعه حتى هي ديما كاين. انا جاية اغلبية جاية بغيت الصراحة نشري غير سميتو ال dessert وصافي. عجبتني الفلفله عندهم جديدة، نقدر ناخذ شوية الفلفله. خضر الربيع. البنات بغيت ناخذ الكرافس، وانا اختي لقاها داير له 4 دولار. قلت مالي اختي غادي شنو يزيدني؟ دير اختي القزبر معدنوس بركة، انا لقيتو ب4 دولار. ناخذ هاد الليمون حامض. انا خرجت من محل الهنود، شتي الشمس فين جات، دوبنا شوية ثلج، والله هذا دوبنا شوية. نمشي نجيب احمد باش للدار باش نوجدو الفطور ان شاء الله باذن الله. شي ثقيل عليا ولكن ما عندي ما ندير. يلا بقاو معانا هو حتى الاخر. الطوموبيلات وقفوا هنا، خلاوهم هنا. دابا هادو تلقاهم كلهم ال batterie قفلهم، حيت من التحت ما كاينش الثلج، يعني راهم باركين بشحال. خلاص غاديين بشوية عليهم الطوموبيلات. شوف شي كي كدور الرويضه زلق. البنات غادي نعطيكم مقادير ديال الحريره كما قلت لكم. هنا مطيشه كنتسنى هادي تصارجه باش تحل ليا. هنا درت مطيشه ديال الطاسه نزيدها مع هذيك. هنا عندي الحمص تقريبا شي 5 المعالق، المهم راه كتبان زلافه كبيرة راه غير شوية. هنا عندي العدس 2 معالق كبار. هنا عندي القزبور ومعدنوس، المهم غادي نزيد القزبور في الاخر كيعجبني نزيدو. هنا راه المهم باش نقول لكم شي 10 المعالق. وهنا الشوفان شي حتى هو شي 2 معالق كبارين. المهم غادي ندير، حيت غندير غير حريره ديال 2 الناس كما قلت لكم غير شوية، وبطبيعة الحال غادي ندير كلشي في خطره، كلشي في خطره. البصله قطعتها درتها في الطاوه. So غادي نزيد هادشي كله حاجة بحاجة وغادي نخلي كلشي يطيب. البنات، قطعت البصله هكايا رقيقه رقيقه، هاد شوية الزيت، احمد تيقلب فيها. صافي، دابا غادي نحطو الحمص. كتجي زوينة بهاد الطريقة هذه، تقلي شي شوية البصله. غنحطو دابا الحمص. حتى احمد دابا الحمص كلها كلها حبيبه، ماشي بزاف، ما كاينش بزاف. برافو. صافي، حط عاود سميتو. Yes، ماشي مشكل، غير دير يديك راه مغسولين. It's okay. برافو، ما شاء الله، داك القزبر زويون، معدنوس. صافي، حط مطيشه ولا نحطها؟ تقلي عليك. غير حيديها. Okay، بسم الله. صافي، ماشي مشكل. صافي، كما قلت لكم انا كندير كلشي في خطره. صافي، دابا غادي ندير احمد بغى يدير هو العطريه. حلقة. بزاف شي شويه، it's okay. يلا، حيت حنا دايرين شوية الحريره. دابا هذا. خرقوم. Too much، ما ديروش كله. صافي. Yeah، ديري الصفرة كلها، صح. هنا البنات انا كندير الابزار. حماد مشى. تنساوش الملحه، كنصور بيد. هنا البنات غندير العدس. كما قلت لكم غندير كل شيء في خطره، اصلا حتى الحمص راه دغيا كيطيب. وغندير هذا الشوفان باش يطيب كلشي في خطره، وما غندير لا طحين لا حتى شي حاجة. صافي، من بعد وغادي نزيد غير شوية ديال الشعرية حيت كتعجبو الاحمد. وصافي، هو هذا غادي يكون سميتو ديالنا، هو هكا غتكون الحريره ان شاء الله. وغنخليها طيب على خاطر خاطرها وحتى تبغي طيب، وغنزيد شوية ديال السمن ان شاء الله. نسيت ما وريتكم الحريره، ها هي درتها وراه ودن عندنا دابا. الله يتقبل منا ومنكم ان شاء الله. وكنتمنى الفيديو يعجبكم، كنتمنى الحريره تجربوها زوينة بهذا بالشوفان وبهذا. مازال ما ذقتهاش ولكني كنعرفها كتجي زوينة ولذيذه بهذا بالشوفان والعدس والحمص. المهم كتعجبني وصحية، وحتى احمد كيعجبو الشوفان. احمد، كمل التمرة الثالثة عافاك، شكرا. يلا، الله يتقبل منا ومنكم، بصحة فطوركم، نتلاقاو فيديو جاي ان شاء الله. هنا البنات من بعد ما فطرنا الحمد لله، صلينا حيت احمد كان صايم. درت اتاي، بطبيعة الحال انا كندير اتاي مسوس، حطيت معاه ال nuts، ديك الكنافه كانت عندي. صافي، وغادي نشربو اتاي، درت فيه اللويزه باش ما نسهروش، احمد خصو ينعس بكري وتا انا. فهذا هو اللي كان فطورنا، وهذه هي كانت نهاري، vlog ديال هذا النهار. كنتمنى يكون عجبكم، تشربوا الحريره، جات بنينه ولذيذه. وان شاء الله نشوفكم vlog جاي. ما تنساونيش ب les likes، بالاشتراك اللي مازال ما اشتركش، وب les commentaires، واللي تقبلنا منا ومنكم. بطبيعة الحال دابا سيمانه عاد حطيت الفيديو، كان النهار الثاني في رمضان. ايوا الحمد لله على كل حال، ونشوفكم ان شاء الله فيديو جاي.